السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا ال like والاشتراك، وكونوا كثار وصلوا على النبي. ال like والاشتراك وشاهدوا وتمتعوا. طلع هسه شو حسيت الاداس، طلع الاداس، طلع طلع كيف الاداس، حسيت الكاميرا. طلع انا طلع كيف عندي، طلع ها فوت هيك حسية، حط M4، حسيت الكاميرا بتعلي حبتين. تعلي حبتين. الجيروسكوب بتعلي كمان حبتين. الجيروسكوب ال ADS تعلي كمان حبتين. والله كيف بصير. طلع كيف بصير. جات على السريع. طلعوها. ها فهمتوا؟ زي شو؟ اول شي بتبلش في ايش؟ في الكاميرا. طلع بتشوف الكاميرا كيف عندك. ها طلع انا كيف عندي، انا ما عشان متعود عليها ويعني فاهمين علي كيف؟ طلع ها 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 طلع ها ها ها. فاهمين كيف؟ طلعوا scope الثلاثة. عشان scope الثلاثة.